Salam alaikum. On va continuer notre cours. غادي نمشيو la notion ديال l'élasticité. L'élasticité de la consommation par rapport au revenu. Donc, أول حاجة شنو هي l'élasticité? L'élasticité, elle permet de mesurer la réaction du consommateur face à une variation de revenu, c'est-à-dire l'effet d'un changement de revenu sur la consommation. علاش كتحسب لينا لاستيسيتي؟ كتحسب لينا ليفي ديال لو شونجمون ديال لو ريفونو ديالنا الوقيته فاش حنايا كيتزاد لو ريفونو ديالنا، واش كيكون عنده تاثير على لا كونسوماسيون ولا ما كيكونش عنده. يعني انا كانت عندي 5000 درهم، واحد الوقيته ولات عندي 6000. كنت افون فاش كانت عندي 5000 مثلا كنخسر فيها 4000 درهم. واش الوقيته فاش ولات عندي 6000 درهم كان باقي كنخسر ديك 4000 ولا وليت كنخسر اكثر؟ هذا هو الدور ديال l'élasticité. L'élasticité كنحسبوها de la façon suivante. عندنا élasticité du consommation par rapport au revenu est égal à C1 moins C0 sur C0 الكل على R1 revenu 1 moins revenu 0 fois 100. هذه القاعدة العامة ديال l'élasticité. أي élasticité مع l'élasticité كاينة كتحسب ديال لو بري ديال شحال من حاجة، ماشي غير لا كونسوماسيون بارابور ريفوني. دونك هنايا كنديرو C1 la consommation 1 moins la consommation 0 ديالنا على la consommation 0 sur revenu 1 moins revenu 0 على le revenu 0 fois 100. bien sûr باش نديرو pourcentage. مي حنايا غادي نديطايو هاد لا فورمول باش تعطينا اون اوتر فورمول كي بلو سامبل، اللي ساهله في الاخر، اللي ساهله في لي كالكول. من بعد كان ماتيماتيكمون كنهزو C1 moins C0 على C0 فوا العكس ديال هادي، غادي راه في لي ماتيماتيك. دونك بلا ما نرجعو تاني لي ماتيماتيك راه سون تري امبورطون بالنسبه لكم. R0 على R1 moins R0 fois 100. كنجيو l'élasticité est égal C1 moins C0. كنجيبو هاد الطرف لهنايا وكنجيبو الطرف الاخر لهنايا، هادي عاديه ما عندنا فيهاش مشكل، فيها حتى اشكال. كنجيبو هاد الطرف كنجيبوه هنايا وهذا كنجيبوه بلاصتو. دونك كيعطينا C1 moins C0 على R1 moins R0 fois R0 sur C0 fois 100. L'élasticité auparavant شفنا بانه la proportion marginale C' اش كتساوي لينا؟ كتساوي لنا C1 moins C0 على R1 moins R0 fois 100. ها هي C' fois 1 sur هنايا sur C. 1 sur C avec هاد R0 sur C0 هي la proportion moyenne. راه شفناها في الكور اللي قبل فيه بانه لا بروبورسيون مارجينال كتساوي C1 moins C0 على R1 moins R0 fois 100، ولا بروبورسيون موين كتساوي R0 على C0 fois 100. هذا راه الكور اللي كان قبل. دونك في الاخر اش كيعطينا l'élasticité كتساوي لنا C' اللي هي لا بروبورسيون موين مارجينال plutôt على C اللي هي la proportion moyenne fois 100. Donc, reprenons l'exemple du salarié et calculons l'élasticité de sa consommation par rapport à son revenu. هذا l'exemple précédent اللي شفناه في la vidéo précédente فاش كان عندنا la proportion marginale كتساوي لنا 60% و la proportion moyenne كتساوي لنا 80. Donc est égal 60 sur 80 fois 100 est égal à 75%. دابا l'interprétation اش كيعني لينا؟ اش كتعني لنا هاد 75%؟ Si le revenu du salarié augmente de 100%,
sa consommation augmenterait de 75%. كيعني بانه لو ريفوني ديالنا الصالير ديالنا بواحد المعنى اخر الا تزاد 100% لا كونسوماسيون غادي تزاد ب 75%. يعني مثلا انا كانت عندي 5000 درهم وكنت شحال كنخسر، كنت كنخسر مثلا في لا كونسوماسيون نقولوا كنت كنخسر نقولوا كنخسر 4000 درهم، كنخسر 4000 درهم. واحد الوقيته تزاد الصالير ديالي ضرب في جوج اوغمونطي دو 100%، وصل ل 10000 درهم. هنايا لا كونسوماسيون ديالي بشحال غتزاد 75%. يعني غتكون 4000 درهم زائد 75% ديال ديك 4000 درهم اللي غادي تكون 3000 درهم. يعني غادي تزاد لي انا غنولي كنكونسومي 7000 درهم. سي سامبل. J'espère que c'est clair. Remarque, l'élasticité, consommation par rapport au revenu qu'on ait, différentes variations. Si l'élasticité est égale à 0, il est quand كتساوي صفر. Donc la consommation ne varie pas lorsque le revenu varie. Il est quand كتساوي 0, donc واخا يتزاد لو ريفوني واخا حنايا ولينا كنتخلصوا مزيان لا كونسوماسيون كتبقى في بلاصتها. كنت كنخسر 4000 درهم غنبقى نخسر ديك 4000 درهم واخا يتزاد عندي الصالير. كان عندي صالير 5000 كنت كنخسر فيه 4000 درهم، فاش وصل ل 10000 درهم باقي كنخسر غير ديك 4000 درهم. هذه اللي كتعني بانه l'élasticité est égale à 0. Lorsqu'elle est égale à 100%, c'est une isoélasticité, la consommation est dans la même proportion que la variation de revenus. يعني هنايا بانه داكشي باش تزاد ليا لو ريفوني باش كنكونسومي. مثلا الا جاب الله كانت عندي 5000 درهم وتزاد عندي كنت كنكونسومي فيها 4000 درهم وتزاد عندي الصالير ولا عندك 10000 درهم. اش كندير؟ لا كونسوماسيون ديالي الي بروبورسيونيل، يعني كتزاد بنفس الوتيره. تزاد عندي الصالير ب 100%، لا كونسوماسيون غتزاد حتى هي ب 100%. كنت كنخسر 4000 غنولي غنخسر 8000 درهم، يعني راه تزادت عندي ب 100% ديال لا كونسوماسيون الاولى. L'élasticité, elle est comprise entre 0 et 1. Et 0% et 1%. Plutôt 100%. 0,1 et 0%, 100%. Lorsqu'elle est proche de 0%, l'élasticité est faible. يعني هنايا الا كانت قريبه للزيرو يعني ما كيأثرش علينا لو ريفوني كاع. لو ريفوني تزاد ما كيأثرش على لا كونسوماسيون. ولكن الا كانت قريبه ل 100% l'élasticité est forte، يعني كيأثر على داك لو ريفوني. يعني داك لو ريفوني لا تزاد كيأثر على لا كونسوماسيون. كل ما تزاد لو ريفوني الا تزاد لو ريفوني اوتوماتيكمون حتى هنايا لا كونسوماسيون حتى هي كتزاد. هذا هو المعنى ديال بانه كومبريز اونتر 0 et 1. On passe à D, l'élasticité de la consommation par rapport au prix. كنا شفنا par rapport au revenu، يعني par rapport au salaire ديالنا شحال كنتخلصوا. دابا كنشوفوا par rapport au prix، يعني لا كونسوماسيون ديالنا حنايا الاستهلاك ديالنا واش كيطرا عليه تغيير. الا جاب الله تبدلوا لي بري واحد البرودوي كيفما ما كان تزاد لو بري ديالو، واش ديك لا كونسوماسيون كيفاش كتكون؟ واش كتنقص كتزاد ولا ما كتحركش كاع؟ soit l'évolution des prix des quantités consommées d'un produit sur deux périodes. عندنا deux périodes T0 et T1. واحد لا بيريود مثلا نقولوا 2018 2019. بالنسبه ل 2018 لو بري كان 5. بالنسبه مثلا نقولوا 2019 لو بري ولا 7، يعني تزاد. لا كونسوماسيون هنايا كانت 2، هنايا 1.5. اول حاجه كنجيو كنطبقوا نفس القاعده ديما على l'élasticité.
بالنسبه للاستيسيتي هنايا كونسوماسيون بارابور au prix C1 moins C0 على C0 sur P1 moins P0 على P0 fois 100. كنطبقوا القاعده هنايا مباشره لحقاش عندنا ديجا لي كالكول ديالنا عندنا تما كنجيو C1 la consommation 1 1,5 moins 2 sur 2 sur 2 sur هنا راه كاينه une erreur sur كاينه واحد sur اخرى sur 7 moins 5 le prix 1 moins le prix 2 sur le prix moins le prix 0 على le prix 0 sur 5 fois 100 est égal à moins 0,25 sur 0,4 fois 100 est égal à moins 62,5%. اش كيعني لينا هذا؟ ما معنى بانه خرج لينا هذا نيجاتيف il est inférieur à 0. Si le prix du produit a doublé لحقاش هنايا عندنا لو بري شحال كان 5 ولا 7. Si le prix du produit a doublé, augmenté de 100%, la consommation diminuerait de 62,5%. يعني الا تدوبل لينا لو بري اوتوماتيكمون حنايا اش كنديرو كنقصوه من لا كونسوماسيون. لا كونسوماسيون غتنقص ب 62.5%. يعني هذا كاين تاثير ديال الزياده ديال لو بري على لا كونسوماسيون. يعني حنا ما كنكونسوميوش تزاد لو بري اوتوماتيكمون كاين بعض لي برودوي فاش كيتزاد لو بري ديالهم اوتوماتيكمون تخليوهم لحقاش ما وليناش قادين عليهم حنايا كمواطنين باش نشريوهم. غومارك لا غومارك كتعطينا عاوتاني لي زيلاستيسيتي ديال لا كونسوماسيون بارابور او بري. les trois élasticités اللي عندنا. Si l'élasticité du consommation par rapport au prix est égale à 0, dans ce cas, le prix varie, la consommation reste stable. Lorsque le prix varie, la consommation reste stable. هنايا واخا يتشونجا البري كتبقى لا كونسوماسيون ستابل ما كنخسروا والو ما بلوتو ما كان واخا لو بري تبدل حنايا كنكونسوميو داك لو برودوي ما كنخليوش واخا تزاد درهم 2 دراهم 3 4 لحقاش هادو سو سون دي بري دي بيان دو بروميير نيسيسيتي. مثلا بارابور باغ اكزومبل عندنا السكر عندنا الزيت عندنا اتاي عندنا طحين هادو راه سو سون دي بيان دو بروميير نيسيسيتي. يعني اي دار في المغرب راه خصهم يكونوا اوتوماتيكمون هادو واخا يتشونجا لو بري ديالهم ضروري خصك تجيبهم. هادي راه ما فيها شك ضروري خصك تشريهم. L'élasticité du consommation par rapport au prix est égale à 1. Dans ce cas, lorsque le prix augmente, la consommation augmente avec la même proportion. Effet du snobisme. بحال لي بيان دو لوكس. هنايا في هذا لو كا عندنا لو بري طلع لا كونسوماسيون كطلع حتى هي بداكشي باش طلع لي بري. يعني ما عندهمش مشكل هاد الناس ما عندهمش مشكل بتاتا. سورتو تيكون هادي في لي بيان دو لوكس ولا في بعض لي بيان اللي كيقول لك بانه راه الا طلع لو بري سي غاج دو كاليتي ولا شي حاجه اوتوماتيكمون تا هادو كيتشراو. Le dernier cas de figure, l'élasticité est inférieure à 0. Dans ce cas, lorsque le prix augmente, la consommation diminue. في هذا الكا راه هذا الكايت اللي شفنا هنايا الا جاب الله طلع لي بري اوتوماتيكمون لا كونسوماسيون كتنزل. يعني الناس كيرجعوا اللور ما كيشريوش لحقاش بالنسبه ليهم هذاك واحد لو بري طالع ما يقدروش يشريو داك لو برودوي.